دونك غنديرو دابا l'intégration par partie ils sont vraiment variables يعني هادو يعني كينفعونا بزاف فاش كنحسبوا البريميتيف نحسبوا الانتيغرال دونك خصنا نكونوا ضابطينهم مزيان دونك intégration par partie يعني هو المكامله بالاجزاء باللغه العربيه دونك intégration par partie دونك الناس اللي ما كيعقلوش عليها الناس اللي ما كيعقلوش يعني ديمونستراسيون ديالها تري فاسيل يعني ساهله بزاف دونك عندنا اي فوا في بريم ايكالا اي بريم فوا في بليس اي فوا في بريم ساهل دونك انا غادي نخلي هنا اي فوا في بريم ايكال هادي غنجيبها جهه اخرى دونك هي اي فوا في دي تو بريم موان اي بريم فوا في صافي دونك غندخل الانتيغرال ساهل دونك هنا الانتيغرال ديال مثلا اي دو اكس فوا في بريم دو اكس دي دو اكس من ا ل بي ياك ايكال الانتيغرال دونك بريم هادي بريم دونك شنو هي البريميتيف ديالها هي نفسها دونك عندنا اف بريم البريميتيف ديالها شنو هي اف ساهله كنتمنى يعني راه ساهل دونك الاف بريم هي اف دونك هادي هي اصلا بريميتيف دونك نيت غنديرو هاد يعني هي اي دو اكس فوا في دو اكس من ا ل بي موان l'intégral AB et prime de x fois v de x de x صافي حنا درنا ساهل فاسي دونك هي هادي دونك نقطروها باش تعقلوا عليها مزيان دونك نساوها منين نجبدوها من هادي دونك شونجمون دو فاريابل changement de variable هو تغيير المتغير دونك تغيير المتغير كيقول لك انا سواء اف يعني كونتيني يعني انتيغرابل دونك ما كاين لازم نكتبو ما نكتب لكم نيشان دونك شنو الشرط خاص تكون واحد في بيزيكتيف فاش كنقول لك بيزيكتيف يعني انجيكتيف سورجيكتيف لانجيكتيفيتي هنا الايكيفالونس لانجيكتيفيتي شنو كتعطيك لي مونوطون يعني مونوطون سورجيكتيفيتي كتعطيك كونتينيتي يعني كونتينيتي بليس مونطون يعني ديكرواسونت ستريكتوم ديكرواسونت او ديكرواسونت ستريكتوم ديكرواسونت بليس كونتيني كتعطيك لي بيزيكتيف دونك في بيزيكتيف ساهل دونك انفوكيو في بيزيكتيف avec phi de alpha égale phi de bêta égale مثلا b هنا phi de alpha égale a phi de bêta égale a b donc l'intégrale ab f de x d de x égale l'intégrale ديال ا تعوضها باش في دو الفا بي في دو بيتا دونك ديال اف دو اكس دي دو اكس دونك بوزون شوف بوزون تعرضوا بان اكس ايكالا في دو تي امبليك شنو امبليكا شنو انا خلينا تنعوضو نيشان دونك بلا ما نعوضو هاديك اكس ايكالا في دو تي دونك اكس بريم شحال تساوي اولا دي دو اكس ايكال في بريم دو تي دو تي صافي ما درت والو دونك سي اكس ايكال
égale à quoi? Égale à pi. Si x égale à a, un pic, ولا alors t égale غنعوضوها هنا. دونك باش نجبدو هنا t، دونك من هنا t غنجبدو هي دونك t égale à في موان 1 دو x، يعني غنديرو فونكسيون ريسيبروك ديالها العكسيه. دونك t égale à في موان 1 دو x متفقين. دونك si x égale à quoi? Égale à b, alors t égale à phi moins 1 de b. Phi moins 1 de b, phi moins 1 de b égale à bêta. Si x égale à a, donc t égale à phi moins 1 de a égale à alpha. Donc هنا غتجي تولي بيتا الفا. صافي. f x غنعوضوها في دو t، دي دو x غادي تعوض باش في بريم دو t دي t. سهل. دونك هي غادي نأطرها روش سهل. دونك هذه هي شونجمون لو فاريابل، هذه ديمونستراسيون فاسيل سهله. دونك لا شفتي. دونك شوف سمعني مزيان، سمعني مزيان. فاش كيقول لك كالكيلي لانتيغرال، فاش كيعطيك لي بون ا بي، فاش غدير شونج دو فاريابل غدير شونج دو فاريابل دو لو فالور دو فاريابل شونج دو فاريابل ديال لي بون. يعني الفا سي قال كالكيلي البريميتيف وبغيتي تستعمل شونج دو فاريابل غدير شونج دو فاريابل لي بون ما عندكش. صافي. يعني البريميتيف ما تيقول بحال هكا كالكيلي البريميتيف ديال اف دي اكس دي دي اكس ما عندكش لي بون شحال كيصير. في هاد الحاله غادي دير شونج دو فاريابل، ولكن ان فوا تلقى البريميتيف غادي تعوض مثلا درتي تي ايكالا مثلا اولا اكس ايكالا مثلا واحد في دو تي. دونك فاش غادي توصل هنا غادي يكون عندنا داكشي بدلالة تي، دونك خاصك تعوضو دلالة اكس. ساهل. دونك كنتمنى تكون فهمتوا دابا انتيغراسيون باغ بارتي شونجمون دو فاريابل، يعني راه مهمين بزاف في الانتيغرال. دونك و حتى الانتيغرال جينيراليزي يعني حتى هو غندير فيه ريزومي، حتى هو غادي يكون تقريبا يعني نفس هاد المراحل. دونك يعني الا ضبطتو هادو راه غتضبطو حتى في الانتيغرال جينيراليزي.